سمع الله لمن حمده. سبحان الله عدد ما خلق في السماء، سبحان الله عدد ما خلق في الأرض، سبحان الله عدد ما خلق بينهما، سبحان الله عدد ما خلق وعدد ما هو خالق، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. سبحانك يا أقوى الأقوياء ويا أغنى الأغنياء ويا أحكم الحكماء ويا أعز الأعزاء ويا أكبر الكبراء ويا ألطف اللطفاء. سبحانك يا عليم يا سميع يا حكيم يا بديع، من كان في حرزك وكنفك لا يضيع، تفهم قول الرضيع وتبهر قول الضليع، وتعلم سر الجميع، وتخلق الصيف والربيع، وتنبت الكلى المريع، وتشتري بالجنة الأنفس لمن يبيع. سبحانك يا من ترفع إليه الحاجات والشكوى، ويعلم السر وأخفى، ويسمع الجهر والنجوى، يا من يكشف الضر والبلوى، ويغفر الذنب العظيم، يا من خوفت ناره مضجع القائمين، وشوقت جناته صبر الصائمين، وأعيت حسناته وجوه المحسنين، وأغنت حسناته أيدي المنفقين، وشد حبه أفئدة العارفين، وملك كبرياؤه قلوب المنكسرين، وملأ رجاؤه نفوس المخبتين. يا من ليس معه رب يدعى ولا فوقه خالق يخشى، يا من ليس له وزير يؤتى ولا حاجب يرشى، يا منزل الكتاب يا مسبب الأسباب. سبحانك يا مجري السحاب، سبحانك يا رب الأرباب، ويا هازم الأحزاب، ويا فاصل الخطاب، ويا سريع الحساب. سبحانك يا شديد العقاب، سبحانك يا من إذا دعي أجاب وإذا حكم أصاب. سبحانك يا من عليه يتوكل المتوكلون، سبحانك يا من يتوكل عليه من أناب وإليه المرجع والمآب. يا محب التائبين، يا قابل من تاب، يا قابل من تاب، يا راحما لكل أواب، يا كريم يا وهاب، يا رحيم يا تواب، يا عظيم الجناب، يا واحد يا ماجد، يا واحد يا أحد. سبحانك يا فرد يا صمد، سبحانك يا فرد يا صمد، يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولد، ولا يحتاج إلى رزق ولا مدد، يا من لا يرضى لعباده الكفر والحسد، يا من رفع السماوات بلا عمد، يا من نصب الجبال كالوتد. سبحانك سبحانك سبحانك، يا من أحصى كل شيء بالعدد، وعليك التكلان والمعتمد. سبحانك يا علي يا كبير، يا سميع يا بصير، يا عليم يا خبير، يا من له الحكم والتقدير والملك والتدبير. سبحان من ليس لصفاته شبيه ولا نظير، وليس لحكمه شريك ولا ظهير، يا من ليس لملكه عديل ولا وزير،
وليس لسلطانه ولي ولا نصير. يا قوي يا قادر يا مجيب يا جابر يا غني يا شاكر يا قوي يا قادر يا مجيب يا جابر يا غني يا شاكر يا عليم بالسرائر خبير بالخواطر بصير بالضمائر يا قوي يا متين يا حكيم يا مبين يا محب الملحين ويا قابل التائبين. سبحانك سبحانك ما قدرناك حق قدرك سبحانك يا حرز اللاجئين يا ظهير المظلومين يا جابر المنكسرين يا واصل المنقطعين. سبحانك يا مجزي الصائمين ويا مثيب القائمين يا أنيس الموحدين يا أنيس الموحدين ويا مؤنس المستوحشين. سبحانك يا قاهر المعتدين يا قاهر المعتدين ويا ناصر العادلين ويا معطي السائلين ويا مجيب المضطرين يا مجيب المضطرين يا من لا يزداد على كثرة السؤال إلا جودا وكرما سبحانك ما قدرناك حق قدرك سبحانك ما قدرناك حق قدرك يا من لا يزداد على كثرة السؤال إلا جودا وكرما ولا يزداد على كثرة الطلب إلا تفضلا وإحسانا ولا يزداد على كثرة الاستغفار إلا رحمة وغفرانا. سبحانك أنت القائل سبحانك أنت القائل وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. إلهنا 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 سبحانك من لطيف ما ألطفك وعليم ما أعلمك سبحانك من قادر ما أقدرك وكريم ما أكرمك. لا نحصي ثناء عليك إلهنا قد أشغلنا الثناء عليك عن طلب مسألتنا. إلهنا إلهنا يا من ترانا وتسمع دعاءنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا. يا غني نحن الفقراء يا قوي نحن الضعفاء يا كريم نحن الأخلاء. اللهم يا الله نسألك لهذا الجمع المبارك اللهم إنك تعلم أحوالهم وما بهم وتعلم شكواهم. اللهم إنك تعلم أن لكل واحد منهم مسألة يدعوك بها ودعاء يطلبك أن تستجيبه له وحاجة يرجو منك أن تقضيها. يا الله يا الله يا الله اللهم اقض حوائجهم الله اللهم لا تحرم أحدا منا حاجته برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم لا تحرمنا حاجتنا، اللهم لا تحرمنا فضلك، لا تحرمنا فضلك برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على حبيبنا محمد ما تعاقب الليل والنهار، اللهم صل على حبيبنا محمد ما جرت الأنهار، اللهم صل على حبيبنا محمد ما غردت الأطيار، اللهم صل على محمد ما هطلت الأمطار، اللهم صل على نبينا محمد ما قعد قاعد أوساط، وعلى صحابته الكرام، وعلى زوجاته الطاهرات أمهات المؤمنين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا.